السلام عليكم. Avant l'apparition des plateformes de e-learning, لازم واحد باش يقرا ويتعلم يكون présent dans une salle gérée par un prof soit un programme défini. Mais دوكا مع la disponibilité تاع internet عند la grande majorité يقدروا يتعلموا via les plateformes en ligne. كاين plusieurs كيما Udemy, edX, Lynda, Khan Academy et Coursera. Je vous conseille Coursera parce que عنده plusieurs points positifs. Qu'un des universités mondiales conventionnées, plus de grandes sociétés. Par rapport à d'autres sites, c'est des professeurs des universités qui ont une méthode magique d'explication. Puisque d'autres sites, c'est des formateurs, non pas des profs. Ça ne veut pas dire qu'il n'y a pas prof, mais la griffe de l'université ou de la société a un poids sur le certificat. Et le point le plus important, le fond de la vidéo, c'est comment avoir les formations sachant qu'elles sont payantes. Alors, nous avons l'interface de Coursera. Pour s'inscrire, nous devons le nom complet ou l'adresse mail. Le nom complet il est très important parce que vous allez voir le certificat pour la formation de la cours. Et puis, après m'inscrire, nous avons l'interface. Nous avons par exemple نقراو كور par exemple نديرو IoT كيما خرجنا في الديب. يخرج لنا par exemple هذا الكور باش نشوفو إذا كور مليح ولا لا نشوفو الريتين تاعو ونشوفو لي جون اللي راهم ديجا في هذا البروغرام. نهبطو شويه نلقاو بلي هذا الكور فيه سيرتيفيكا ويلي 100% اون لين ولي دات تاعو يسون فليكسيبل ماشي زعما يفوت ديدلاين تاع كاش كويز ولا تاع كاش سوبميسيون دونك الكور يطاني لا. وهنا نشوفو الليفل بلي بور لي ديبيوتون وهنا يعطيلك شحال الوقت اللي يقترحه لك هو باش تكمل لا فورماسيون. وحاجه ثاني كامبورطونط لا لونغ تاع الكور هدايا ولا لي تراديكسيون اللي كاين. الوغ لو كان زعما نحبو ندخلو ديريكتومون في الكور هدايا نشوفو البري تاعو $50. هنا كاين تقدر تدخل غراتويتمون مي ما يعطوك سيرتيفيكا مع الاخر تشوف كامل لي فيديو مي ما عندكش اكسي لي فوروم وما عندكش اكسي لي كويز دونك تشوف غير لي فيديو. ابري هنايا كاين كيفاش دير اد فينانسيير. هذا هو لو بوين لو بلو فور تاع كورسيرا سي دي فورماسيون بايونت تكتب لاتر دو موتيفاسيون تبعتها لونيفرسيتي ولا لا سوسيتي كونسيرني اللي راهي تمد في هذا الكور ولا هاد لا فورماسيون يصرا ان تريتمون تاع 15 جور يريبونديو لك بار ميل اذا لات فينانسيير تاعك ابروفي ولا لا. في هاد لا فيديو راح نشوفوا مع بعض دي زاستوس باش لات فينانسيير يكون ان شاء الله ابروفي. دونك نكليكيو على اد فينانسيير نكوشيو على هادوما زوج. ابري هاد الكتيبه نكوبيوها نكوليوها ديريكتومون في هاد لاكاس هادي كوم سي كاباتشا نديرو كونتينيي. هنايا نقولو بلي نقراو في لونيفرسيتي ودوطر نقدرو نديرو بلي يقراو في ليسي اكسيتيرا. وهنا شحال عندك لي ريفوني انويل وهنا اذا راك تخدم اون باراليل مع واش راك دير ولا لا. هنا تقول بلي راك ايتيديان. هنا اوسي $0. Alors, il pose quelques questions. 3 questions. La première, c'est qu'il يقول لك علاش حد déposer aide financière. La deuxième, يقول لك les buts تاعك كي راح دير هاد لا فورماسيون. La troisième, يقول لك إذا نسلفوا لك دراهم ابري ترد لنا باش دير هاد الكور. Alors, أنا واش ندير جينيرالمون عندي ان فيشي وورد
اللي موجود فيه هاد لا لتر باش ما نبقاش توجور نعاود ريديجيها. دوكا نشوفو مع بعض لي موكلي. في لا بريمير كيسيون يقول لك علاش راك ديبوزي اد فينونسيير، انت تقول له بريميرمون بلي راك ايتيديون الجيريان باش هو يعرف بلي حنايا بارمي لي بي سو ديفلوبمون، دونك على بالهم بلي ما عندناش لي كاباسيتي مالوريزمون باش نخلصوا سيرتان كور اكسيتيرا. وهنا تبينوا الدومين تاعك. رانا نشوفوا في لي موكلي الدومين تاعك باش يعرف بلي عندك ريلاسيون بين الدومين تاعك ولا فورماسيون راح ديرها. وهنايا اوسي لازم تقول له بلي جو ريسبكت لي تيرم تاع هاد لا فورماسيون، وراح نشوفوهم بعدا وشنو هما. وهنا تقول له بلي كيما دوكا انا استفدت من هاد لا فورماسيون نقدر نفيد بها دوطر ولا نحكيها لدوطر اكسيتيرا. هادي في لا بريمير كيستيون. في لا دوزيام كيستيون لي بوت ديالك من هاد لا فورماسيون كي راح ندولك هاد الكور، تقول لهم بلي اوغمونت لو سافوار ديالي اكسيتيرا. وهنايا هادي لا بارتي امبورطونط في هاد لا كيستيون، سي كو تعطيه لا ليزون بين واش راك دير اكزاكتومون وفاش راح تفيدك هاد لا فورماسيون سوا في بلوتار في الخدمه ديالك ولا في لي زيدود ديالك. وتقول له بلي راح يزيد لي ان بوا في مون سي في. لا دانيير كيستيون اذا نسلفوا لك الدراهم وما عاد ترد لنا، تقول له نون بلي ما نقدرش باسكو جو سوي ايتيديون، باسكو لي كارت كريدي لي كونديسيون تاعهم ما سون با ديستيني لي ايتيديون. وتقول له بلي عندنا لو مارشي نوار اللي هو طاغي على لا بنك. بيان سور لو كو تاع لا مارشي نوار اللي اكسيسيفمون الفي. فوالا دونك نديرو اون لايف كيفاش نديرو اد فينانسيير. انا هادي راني ديجا موجودها بور لي كور تاع اي او تي، نكوبيو هادي بور لا بريمير كيستيون. بيان سور ان اوتر بوين سي كو كل واحد يريديجي بلا لونغ اللي راه يشوف فيها روحو اليز، فرونسي ولا انجلي. ميم دي زونيفرسيتي ماشي فرونساز كي تبعث لهم اون فرونسي عندهم بيان سور تراديكسيون اوتوماتيك اكسيتيرا. شنو كتبوها بيان في الوورد هكذا سورتو لي فوت اورتوغراف يسون با طوليري اكسيتيرا. و لي بوين اللي هضرنا عليهم لي موكلي. هنا نسبميتيو ما نساوش نكوشيو هادي بلينا وما نقدروش نديرو، ما نقدرش تسلف نظرة. دونك كيما قلنا يريبونديو لنا ابري 15 جور. لو كان نروحو نشوفو الميل نلقاو بلي لحقنا ميل بلي إيزون ريسيفي لاد فينانسيير تاع تال كور ووقتاش يريبونديولك. وتقدر تعاود تشوف الكور تاعك زعما واش فيه لي ديطاي كيما قلنا في الديبي. ابري يلحقك ان اوتر ميل اللي هو كيما هذا برك يكتبولك هنا بلي الي ابروفي ابري 15 جور ان شاء الله يكون 100% ابروفي. لو ميل كي يسوي هذاك الميل اد فينانسيير ابروفي اللي هو يرحبوا بك في الكور هذاك ديالهم، يزيد يعطيك بليزيور ديتاي على الكور. وكاين دي كور وين لازم تطلع سارتان لوجيسيال ولا سارتان تنسكريف باغ اكزومبل جيت هاب ولا يقول لك عليهم هنايا لي ديتاي تاع الميل. ابري ما نكملوا الكور تاعنا يلحقك الميل اسمك اكسيتيرا يقول لك بالبركه عليك. وينفيتيك باش تشوف لي كور سويفون بيس كاين سارتان كور اللي فيهم اون سيكسيسيون دو كور فيهم 5 ولا 6 كور سورتو كي تكون سبيسياليتي ولا فيه مع الاول انتروداكسيون بعدا يبداو يبروفونديو ليسونسيال.
ميل واحد اخر يقول لك باش تشوف لي نوت ديالك اكسيتيرا. هنا تقدر تشوفهم سواء في الميل سواء ديريكتومون في كورسيرا. فوالا تشوف شحال الجريد تاعك في الفورماسيون هادية، وهاي ليك سيرتيفيكا تقدر تبارطاجيها بيان سور سورتو في اللينكدين هو اللي بروفيسيونيل على فيسبوك، وتطلعها نورمالمون. ان دارني بوين نزيدو لكم، سي كو هاد لي فورماسيون سي فري حاجه مليحه ولا مي ما تخسروهاش على روحكم. ماشي زعما تكوبي تروح تبوزي ديريكت لا كيسيون سير جوجل منا كيفاش ندير هادي سورتو في لي كويز منا، هنا راك تخدع في روحك باسكو هادو ما سي فري يزيدوا ان بو في السي في، مي ابري كي تكون في الموند دو طرافاي راح يتاستيك سور تيران سوا تعرف سوا ما تعرفش، باسكو اذا حد دير هكذا راح تكذب على روحك. فوالا essayez d'être sincère وشوفوا le bon côté تاع هاد لي فورماسيون. ميرسي بوكو. سلام.